كيفكم؟ معكم أنا ناجي من قناة أنا معلم، واليوم عندنا لعبة. هيدي لعبة عندي إياها من زمان شوي. عندي فيها شخصيتين، عندي هيدي شخصية الولد، هي ننزلها هون شخصية البنت. هيدي علمي، الثاني رياضي. يلا ندور التلفزيون. أنا حطيت الفرن بس هون، يعني ما قدرت أحطه هيديك المرة. أنا جاي عبالي أغير محل التخت، بس ما تكون دي هيك. أساس التخت هيك، والتلفزيون هيك. نزيح التخت أنا لهون ونجيب التلفزيون هون. ايه يا سلام، طلع حلو. تيتا تيتا وينك يا تيتا؟ تيتا قد بتعطيني؟ 200. لا بدي تيتا، ما بدي فرن. جت فرن. نقوم نتغدى هنيك. يلا نروح shop shop، بدنا نعمل shopping. يلا. الكنباية عندي اياها من زمان، من اول ما بدأت بالرياضة. هيدي عندي ما كمان عندي اياها بالرياضة. هاي والله بحلم فيها. هاي هول الوسخ عم بيقولوا لي لازم اشتريهم، انا بحبنش الوسخ. يعطوني قد بتعطوني 6%. Bye bye bye. مع انه يمكن خلصت من ال shop، في شي جديد. لا مش 500. تيتا تيتا شو بكي اليوم؟ منك نار نار. أنجا بتعملكم شي بالتصوير، بعرف. شوفوا فوتوا على لهم، أنجا بتعملكم هيك خد دغري. شفتوا كثير قليل. طورت المهارات، صرت level 4. يا بس انت يا عمي يا الله، لو كنت 1000 والله كنت اشتريت البيت التاني اللي عندي اياه. ليكون بفوت على home، شوفوا قد ايه، 10000 يا عمي. اشتريت ب 10000، وهيدا بعد ب100,000 على فكرة. ارجيكم ليكم، نجي هيك هيك هون الرياضي و 600,000. وقربت كثير لإله. Wow تيتا بعد السبب. ايوه جدع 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 يا بيبا. ايه يا تيتا يا بيبا تيتا، يلا يلا يا تيتا. اولى بالمية هيك. يا سلام، level 100، هيدا level 100. أنا يا أنا أنا على مية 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 مية. شفتوها هيك؟ هيدا level 100، هيدا جدع جدع مثل جديدة. شو جديدة تيتا. شوف شوف وين التلفزيون؟ شلون حطيت محل التلفزيون؟ تلفزيون كنباية تاني حطيتها هون. كمان يعني محل تاني. شوف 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 91,000. والله بعد شوي برفيقتي على والله مش مشكور، مش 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 مش, مش مشكور. مشكور يا تيتا، حيصير معي بيت جديد بسبب تيتا. ايوه يا تيتا، تيتا جدع. اي تيتا، ايوه تيتا اللعين. اعطيني 100,000. بس الفيديو بزهق. لا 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 لا، خلص الفيديو ورجعت لكم. هاد صار معي 94,000. يلا يلا متحمس ليصير معي 100,000. أنا كتير. ايه تيتا يلا يخلص الفيديو. ها okay ما هعمل الفيديو ولا يخلص. ايوه يا تيتا من هون. والله صرنا 95 يوم. ان شاء الله يصير معي اكتر. يا سليم ليه بس 50 ان شاء الله تقدر تكون جايبة لي 5000. طالب 100,000 واشتري البيت. شوف وينه 100,000. فكرت حيكون 20,000 هيك شي، بس ليكو شو طلع. طلع تين تين تين. هيدا ليكو أول room عندي. أكثر room هيدا هو يعني تاني بيت، وهي التالت وهي بيت. 5000. ايوه تيتا حتدلعني كتير. دل دل دلعيني يا تيتا تيتا. ما تطلع منيح، ما تطلع منيح. تيتا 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 7000. حشيل هالفيديو. يلا انطروا. فمثل ما بتشوفوا كمان اشتريت البيت يا سليم 9000 يا تيتا. ايوه يا عمي دلعينا. wow عمي دلع حاله هيك كمان. ليكو بتشوفوا خلص الفيديو. يا سلام. أوه. نشتري بعض اشياء. يلا يلا بنشتري بعض اشياء. كل الاشياء يا سلام. شو صار بعدين؟ بعدين اشتري هيدا. تاني بدو 200. تقريبا حطه هون. شكرا PlayStation. دفعت معي مصاري. لا لا لا، ما في شغل مصاري أنا. 4000 كويس. لا لا، 4000. اشتريته طوالي أنا. دول رخيصين وبس معي 50. حد تجبسي هاي. واو، كل بجواب على هاي. هاي شوفوا مع البنس طاولة تطلع عندنا جامد جامد جامد. مع صباط طويلة. نحب هيك، نحب. أوه، يس، هيك. يلا، بس ده هاي نهاية الفيديو يا شباب. أتمنى أنه عجبكم. يلا، bye bye.